السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم طارحوا للتساؤل عن لم الشمل العائلي وعن الفئة التي ممكن أنها تأخذ وقتا قصيرا لإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفكم عن أنواع لم الشمل العائلي التي تأخذ وقتا أو مدة منتظرة قصيرة، هنا سوف نجيب بالنسبة للم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. سنقسمه إلى أنواع وأصناف محسوبة وموضوعة ومخولة لكل من هو بالولايات المتحدة. هنا نقصد المهاجر الذي هو بأمريكا، سواء حاصل على الجرين كارد أو تحصل على الجنسية الأمريكية. كلتا الحالتان يخول لهما قانون الهجرة الأمريكي القيام بالتقديم على لم شمل عائلتهم. وسوف نوضح من هم الفئة المعنية بلم الشمل العائلي. هناك الفئة التي هي محسوبة على الدائرة الأولى، وهناك الفئة التي هي محسوبة على الدائرة الثانية. ولا يمكن للمهاجر أن يقوم بالتقديم لفئة أخرى خارج الإطار العائلي الذي وضحناه لكم، أي الفئة الأولى والفئة الثانية. سوف نوضح لكم الأفراد المحسوبين على الفئة الأولى والفئة الثانية، والذين هم سوف يقدم لهم من طرف المهاجر المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هذا يدخل في قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بلم شمل العائلي. أولا نبدأ بالزوجة والأبناء والوالدين والإخوة. هذه الفئة من العائلة هي التي ممكن القيام والتقديم لهم على لم شملهم، وهذا بالطبع من داخل الولايات المتحدة لدى دوائر الهجرة. ننتقل إلى التوضيح المهم بالنسبة للمهاجر الذي يريد أن يقوم بلم شمل عائلته. أولا يجب أن يعرف ما له وما عليه إذا أراد التقديم لأهله على لم شملهم. أولا قبل التقديم يجب معرفة هل تتوفر الشروط في المهاجر المعني بالتقديم. فإن توفرت الشروط فيه فممكن أن يقدم على لم شمل عائلته، سواء يقدم الملف لوحده لدى دوائر الهجرة في حالة يعرف ماذا يفعل، أي يعرف كيفية تقديم الملف لدى دوائر الهجرة. وفي حالة أنه لا يعرف كيفية التقديم والاشتغال على تقديم الملف، هنا ممكن أن يقوم بتكليف محامي هجرة ليس بالمشكل لكي يقدم له الملف. ولازم أن نعرف الأتعاب التي يستحقها هذا المحامي كواجب على هذا النوع من الملف المقدم لدى دوائر الهجرة، لأن كل ملف، كل فئة من أنواع لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية إذا أراد أن يشتغل عليها محامي هجرة سوف نجد واجب يتعلق بكل فئة من هذه الفئات التي ذكرنا لكم، سواء لم شمل زوجة، سواء لم شمل أبناء، سواء لم شمل والدين، سواء لم شمل إخوة. إذن نتمنى أن نفرق هذه النقاط التي وضحناها لكم. وبالطبع المحامي ممكن أننا نشتغل معه بضوابط، أي نعرف ما لنا وما علينا. بالطبع نعرف ما هي الأتعاب التي سوف نقوم بأدائها إلى محامي كواجب على كل ملف باسمه، وإن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام. هذا في حالة أن المهاجر لا يعرف ماذا يفعل، هنا ممكن أنه يقوم بتكليف محامي هجرة للسهر على الملف. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة.
ننتقل إلى النقاط المهمة للتوضيح عن من هم الذين يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي أن يقوموا بلم شمل أهلهم. هنا سواء الأجنبي الذي لديه الجنسية الأمريكية أي أمريكي ابن البلد، أو المهاجر الذي لديه الجرين كارد، وكذلك المهاجر الذي لديه الجرين كارد وتحصل من بعد 5 سنوات أو 3 سنوات على الجنسية الأمريكية. إذا بالنسبة للمهاجر الذي ليس لديه الجنسية الأمريكية فقط لديه الجرين كارد، هنا يحق له لم شمل الزوجة، وعكس هذا نفس الشيء ممكن للزوجة تقوم بلم شمل زوجها، ويحق كذلك لكلتا الحالتين سواء الزوج والزوجة أن يقوموا بلم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، شرط أن نجد الأبناء غير متزوجين. إذا الحاصل على الجرين كارد يجب أن يعرف ما له وما عليه ويحترم القانون الموضوع في قانون الهجرة الأمريكي فيما يتعلق بلم الشمل العائلي بالجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل للذين لديهم الجنسية الأمريكية أي المهاجر الذي لديه الجنسية الأمريكية، وكذلك الأجنبي الذي هو ابن البلد ولديه الجنسية. هنا يحق لهؤلاء القيام بلم شمل الزوجة، والعكس ممكن أن للزوجة أنها تقوم بلم شمل زوجها، والحق كذلك في لم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين هذا لا يمنع، ويحق كذلك بلم شمل الوالدين، ويحق كذلك للم شمل الإخوة. إذا بالنسبة للذين هم لديهم الجنسية الأمريكية، هنا يحق لهم وقانون الهجرة الأمريكي يخول لهم أن يقوموا بلم شمل فئة عريضة من عائلتهم، وبالطبع وضحنا الزوجة والأبناء وكذلك الوالدين وكذلك الإخوة. إذا وضحنا الفرق ما بين الفئة من المهاجرين الذين لديهم الجنسية والذين لديهم الجرين كارد. كل من هؤلاء يحق له لم شمل أهله، ولكن بضوابط قانونية موضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، ولا يمكن تجاوز إجراءاتها الموضوعة بالطبع من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بلم الشمل العائلي. وللتأكيد لمن لديهم الأحقية للم شمل العائلة المقربة فقط بدون أننا ننظر للتساؤل هل ممكن لم شمل العم أو العمة أو الخالة أو الخال أو أبناء العمومة أو أبناء الخال إلى غير ذلك. فقط الأربع فئات يعني المقربة هي التي يمكننا أن نقوم بالتقديم لها على لم الشمل إلى أمريكا بدون زيد أو نقص، بدون أن نقوم بخلط أوراق. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ويجب أن نجد بأنه المعني بالتقديم أي المهاجر المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية أن تتوفر فيه الشروط مكتملة كمهاجر يعني قابل للتقديم على لم شمل أهله إلى أمريكا، والشروط إن شاء الله سوف نوضحها لكم في برنامج قادم عبر القناة. إذا ننظر إلى الفئات التي وضحناها لكم. الفئة الأولى أي الدائرة الأولى والدائرة الثانية الزوجة والأبناء والوالدين والإخوة. أما العائلة المقربة التي هي خارج إطار هذه الفئة الأربعة فلا يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي أن تقوموا بلم شملها سواء لديكم يعني الجرين كارد أو لديكم الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى الفئة من لم الشمل العائلي التي تأخذ وقتا ليس بالطويل كإجراءات، أي أن المدة المنتظرة تأتي في الملفات التي تعطى لها الأولوية. نخص بالذكر لم شمل الأزواج والأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة غير متزوجين، وكذلك نزيد عليها لم شمل الذي يتعلق بالوالدين يأخذ كذلك وقتا قصيرا. وبالطبع الملفات التي ذكرنا سواء لم شمل الأزواج والأبناء والوالدين هي تخص المهاجرين الذين لديهم الجرين كارد وكذلك الذين هم لديهم الجنسية الأمريكية. وأغلبية الملفات التي سوف نجد بأنها تستقبل من لدن السفارة الأمريكية
سوف نجدها تدرس بشكل سريع. وللتوضيح، هي هذه الملفات التي ذكرنا لكم قبل قليل، والأولوية كما وضحنا لكم تعطى لها. وسوف نجد بأنه أغلبية الذين لديهم هذه المعاملات من طرف أهلهم بالولايات المتحدة، فالانتظار الذي ينتظروه كإجراءات من البداية إلى النهاية لا تأخذ وقتا طويلا. فقط في حالة عندما نجد الملف المقدم للمعني بالأمر به بعض الأشياء الغير المنظمة، مثلا أخطاء، نقص في وثائق إلى غير ذلك، ممكن أن المدة سوف تطول بعض الشيء. ورغم هذا دائما أن مدة انتظار هذه الملفات التي ذكرنا لكم قبل قليل تأخذ وقتا ليس بالطويل، بل المدة هي تقتصر على سنوات قليلة على حسب كل ملف ونوع الفيزا المقدم، يعني من لم الشمل، وكل هذه الأنواع تأخذ مدة محددة. أما بالنسبة للمعاملات الأخرى للم الشمل العائلي فنحسبها من الأنواع أو الملفات التي تأخذ وقتا أطول، من ضمنها المعاملة المقدمة للم شمل الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين بالجنسية، وكذلك بالنسبة للم شمل الإخوة كذلك يأخذ وقتا أطول. إذن وضحنا لكم الفارق بين الفئات المقدم لها على لم شمل العائلي، وضحنا لكم المدة الأقصر والأطول. إذن بالنسبة للنقاط التي تطرقنا لها في البرنامج، إن شاء الله عما قريب سوف أقوم بتنزيل برنامج خاص عن الشروط التي لازم أن تتوفر في المهاجر، سواء لديه الجرين كارد أو الجنسية الأمريكية، إذا أراد أن يقوم بلم شمل أهله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتوى كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.